جود ناينو مسلويني في الأي نايلو مسبونت ليلي بيتلي من أليكس نتسعى عمور خوات ما كشينيا مالتيو رناينو مسل تفعلي نورم بروغرام بتعمي تبالاشي بروغرام ناي ودم حموش تورحي كخبروز حسو لبروشات يوم سلام كلهم تغاتاتلتي ناي زيد حاوشويت كما ياللهم أنا سلام الله أملخ مسكن قمت أنا سلام لله وسلام كنت كون لخ بعلتي ملو تسفية اليوم يحيزة مزاني خوخا حامتو لمدنا للي عليك السنيو لا لو ما أنت كن فلي زوالي بسرو فلي ترقيو تسمع زي فلت حمت تروي والهم يو حمت تروي والهم يو تفوت تروي والهم حمشت ورحيناي أمازي خخورو زمزور أيوة بعلا أو جزء أنا هليت مالتي ليلة تدفيرة بونت أنا بتحمي عليك استحي خوين انتي بروسو أيكون الخونة نقرأت جيرات ليا كلهم بكومنت ما الخونة نقرأ جيرات ليا بتحني أخوني عليك سناولو كومنتس بقى ناينو ما عند كل كومنت ينبي وياك تاي ولا تسوي لي مالتي بونت تاي كبسو تاي ولا تسوي لي أنا نبيتي لمسكن بالشامبر نعليك نخلطي يوم لمسكن يراخون انتهيك 5 قنا لهم زي بونت أنا كم تترقوا ولا غميو حيمو وعيلو قد فضاضي يالله مالتي ويني كوخا حتى يدي لولو سمعي يمسي أو زو سمعي مكايلة ريئة بكومنتسي أني ساخيت غوان حلفي ليهم حلفي لهم دايلهم مسلكم لي غارسي بك علي غارسي كم زي غير كمالك علي غاري كاسي حدا جزء أنا ساول ولو حدا جزء كم زي يملسن لتلات أني سامالتي ولو بزحنا كريل الزارة ولو مالتي مكان للي لمسكن برنا عاتم لمسكن يروح خلايتا كومينت مالتي تعرفي بفلهن عاء ولا نعوم مالتي اللي كسي السيديو حانتي أما بمارين تايلا مسلكم لكن دي على يوم وشما حدارة وشما تأتو خندي على يوم يلبا مارين يعود ريوال لعيدنا أنا عاونايتهم كومنتي انبيا لكن دي على يوم سر حدار وشما خعبو بداكي يقولوا يوم نازعت ممكن لتفلي وتهي عينة تمرتين خانم مارلو نومس بقى كم زيونس على ديو وشما سناو جزا خاحس كياغت مزسي كم زيونس على ديو انتي عينتنا نرق زلنا لا من تاي ينا نخد لنا انتي عينت جيزة ايو كم من تاي دريا من تاي جيزة انا بس حنا زلنا الى بمارنيا صحيفة انا وحبي لا ريا مالتيو انا انا ون نعتا الصحافة لايكي بي حالفة مهنيات خير نقوى حالفن حكاية حزسي ولا دراما دا نقوله ناي ليلنا اللي كسن دراما نقوله دراما جين دراما خوينو انتهي عين التمرت إنا هنوصلو كاوزي سأل ديو مالتي ليلي فليت أتو منيا ناو أخم تخيد اللو ريانيا بحر حمز اللو تفلت الله إنا حموش تورحي نايودو كحلف كخبر كحلف يومازيو إنا خميلة أن عائلته عرفت صواويعة محاسة قلت صواويعة إنا عائلته مالتيو إنا عاقتو لخلاقين بينو خمس مبرنا عاحزو وخمس زاينة براي انتا حينت كزينا بس حين زلنا كم زيسي تاي تتمرت زيسي سوسي انتا يغم مهارلو من دولو الناسي بتعمي يخبي كما قطم خوينو نا بالخص الكياتيني كرتا إنا زيسي كمزي عينت ترئيتسي كوصص عيولن كمزص عيولن أمان وش ما يقوريهم تم صناعات بحالو أو حدارهم أو قالهم نصنعوا علويهم وش ما بخلي سويتن هليتهم له وش ما زتو بدقوناي علويهم يلو يعني ملي ملو بملو
ሓደ تخوين نبر أزح وش ما زي ولهم أسون أو زح الساعة كركبي مالت يلا زبتيو نا وش ما علياتو إيش كم دراما جرنا ولا نوصل دراما هم دراما يا مسرح لهم برحق هاي مسلكم تنزي جن أنا لو ما عندي جن بقى حق مسؤول تسمعني مالتي دعي بقى هم تتركلني مسؤول إنه بقى بحق الصرح وزلوا مسؤولني بس هاتم جن لسبب تمرتي اللي خموريهم إننا عادة تمرتي إحنا خلنا مهارة لسي قدوفو همزي عينت سي أي تريو همزي عينت سرح سي كمزي أولي مخنياتو بقى وش ماس نهجز حجوا أحمد لبنتاي ولا دراما يكون نازي أتمي دامي كم سرح لس على أيول مالتها عينت دراما يزي كم زي سي مقع نساع للي يتفلت خام خانات للي يتفلت خام خانات أوكي مثلا اللي يتفلت خوينا وش موديا لك أرى له زي تفلت عند حر خوينا نساتا وش ما بعد حرار خوينو تفلت عند حر خوينا إنه للي يتفلت عند حر خوينا عمتنا ودين إن عنا بحدين حلفت له مالتي وي بيت سبعية وي حركية وي مسارحتية كما قد أمينة تراخينا خمسين يودي عمتني إني لياس بقى معنا لمسخة خمس لازم نقول كبلي يروون بي ليلينا فلتسنا هالليت قالي كسنا بجزا حيزو أحمد عين من وري دعمي يسي بقى بزحيس خصوصا قاعد تعرفوا همزة عينة تسرح زي انتي يسي هزبسي انتي خمهار له انتي خمزة عينة تسي انتي صباح يكوني بونت أنا أكيد فيديو يقولكم ريخم ويخم كيك بقى حفر الليل كيك بون قريسس ما يمرت أنا عايو قريسوا مالتي أنا عايو لعوا ما يمرة دحر نها مسرعة طلع لخاء ناولي لخاء مبرخلاء كم زيس كم عيو ما يمرة كم زي تاتسي حيزوا مزي أوكي حيزوا مزي بس نسرحت كيرنا نخور للودنا أنا من بالزارب نجر أي الليل يلو إلى خم إلى بعلا بلا عري لمالتيو أنا هذا حجوا مصيف من ما يتزاربت إني عقلي أنا كن فتم هاي ما تخواني أنا بسرعة ما تخواني أنا لما أنت أخذت خمسة كركاسي استرد إن أنت اللي أنت أخذ خمسة كركا إن أنت أي من جزا يوزوز تلين لخص خيلوا أنا سوز أي والكخاني وسأسي أي وزني سانت أخا حس كالي كلا صراحة خايلة كامبر وسألي كابجز أيوركو خاني يا لا تري اللي جن كم ولا تو مثلا وسألي يا لا تو وسألي يا لا تنبر سانت أحس كاس كده اللي لا سرحي أي ولدتن أنا سانت أحس كاليس كده وسألي لو نور كايو كده يا لا تو أنا سوون أخا خيرين نور حق مزرعة أخا خيدس أي منوري عشان قلت إني اللي تنادي ده أنا أخيدس فيديو قريتهم تدريرهم بقى بزح نجر ناقة ورو خا دكيسو أو دكيسو نقوه العلو نسرحو خيد خاء بنا فلحو نسب دكوس نهاليت كعا ناتو ماكينة خيد حيزاوز يا دكة دليت نجرم زيا وس خايف كدت له مالتي السو خايف كدت لا مالتي بدكوس نهالي مكينة حيزا خيدا دقوز يا مكينة خلا يكرتا خيد خلا مكينة خلا يكرتا كم قدام حيزا يوز يعني رأي لاتو نا منم أي بلان وتو بتعمي أدفار بونت بتعمي أدفار مش مسويني كم زي عين الصريح نيرو كم زي أيقونن ناويني كم زي أيقونن وتحكي كتزاروا وتو يكرتا عاد في أي ختم لا حافت حيزا يا مزيا ويني حافت حيزا يكرتا إما أنا تردني أنا قلت أنا ستيتمنت يرد إني يفلت إلى إيه ترى رديعتا حافت حيزا مالتي كأوها عنو وها حيزا يا خيرا زي لكن بتعم يا دفار بتعم بسوسة وزي كلن إيه جراش عيتبن تما إنه عرفت قص بقى بتعم يمتن علي دمنو اشتن سرقسني كده يملو ما بقى
እማኒ ብጣዕሚ በቃ ጣጣሲ ኣይብላን ሓቂ ክወፅዩ ኢላ ቤና መፅያ ሕዚ እውን 5 ወርሒ ናይ ወደይ ክኽብር እየ ኢሉ ምሳኻ ክመፅእ ኢላ ኬክ ሒዛ ምምፃእ ኧረ ዓይኒ ውጣ እያ ብጣዕሚ ዓይኒ ኣውጣ እያ እዚኣ በእውነት በቃ እኒዋ ድፍረት ብጣዕሚ እያ ደፋር ማለት እዩ እና በቃ ካብኡስ ክትርሕቕ ኢና እንደልየኪ ካብኡሲ ንምንታይ እዩ ክትርሕቕ ኢኺ ክትርሕቑ ኢልኩም ምንታይ ደስ ክብለኩም ክትርሕቑ ክርሕቐልኩም እየ ኢላ መሊሳትሎም ማለት እዩ ደስ ይበልኩም ንሕና ካብ ሓውን ሓፍትን ኢና ግን ደስ ይበልኩም ክርሕቐልኩም እየ ንዓና ወሰደን ትለላስ ንምንታይ ኢኹም ከምዚ ትብልዋ ኣነሲ ካብኣ ክርሕቕ የብለይ ኢሉ እሱ ከዓ ማለት እዩ ብኮሜንት ግን ወይ ሰብ ግን አቤት ብስሩ ጥዑይ ኮሜንት ለይፅሕፍ ሓደ ግዜ ግዛዕያ ገይራትሉ ካብኡ ይምልሰንለት ብላ ከዓ ጠኒሳ ኮይና እያ ብዙሕ ኢና ተፃረፈ ሓደ ግዜ ስዲ ሓደ ግዜ በዓለጊ ሓደ ግዜ ዝኾነ ነገር እስትያት እያ ብዙሕ ኢሉ ዝዛረበሉ ሰብ ማለት እዩ እናሲ በቃ ክርሕቐልኩም እየ ክርሕቐልኩም እየ ካብ ወይና ናሃለየት ንሱ ተመሊሱ ኣነ ካብኣ ክርሕቕ የደሊ ንምንታይ ኢኹም ከምዚ ትብልዋ ኣለኹም እንታይ ስለዝገበረት እያ ካባየ ክትርሕቕ የብላይ ካብ ሓፍተ እያ እምበር እንታይ ዝሰራሕናዮ ነገር እኒአና ድኢሉ ኣሌክስ እውን ማለት እዩ ወይኔ ሓደ ኒኹም ከዓ ብኣ ጌራ ትቐፅል እንታይ ካብዚ በዓልጊ ኣብዚ ኮሜንት ላንበብኩ ትቃፅል ይብሎ እዚ ስንታይ ይኽቕፅል ኣለዋ ኣትም ህዝቢ ካብዚ ስንታይ ኢና ክንመሃር ምንም ትምህርቲ የውሊ ውሽማ ማለት ሊሊ ለይትፈልጥ ትኾን እታ ውሽማ ላፈለጠት ኣትያ እሞ ሊሊ ለይትፈልጥ ትኾን ሒዝዋ ክመፅእ ውሽማ እያ ኢሎ ዘይኮነስ ሓፍተ እያ መሳርሕተ እያ ካብ መገጠም ናይ ወደኒ 5 ወርሒ ኢለያ እያ ክመፅእ ምሳኻ ኢላትኒ ክብል ነይርዎ ሕዚ ግን ሊልና ፈለጠት ናሃለየት ናይ ወዳ ከምዚ ዓይነት ረበሻ ተፈጢሩ እኒኦ ብሰንካ ማለት እዩ ብሰንካ ስንታይ ዓይነት ኣመ እዮም ኢሎም እኒኦ ትሪእዎም ዶም ብጣዕሚ ተረባቢሾም ማለት እዩ በቃ ከይዶም ገዲፎምማ ከይዶም ረእይዋ ሊሊ ግን ከመይ ኢላ እኒኣ ጠንካራ ኣነ ግን ፍፅም እየ ዘይመእተኽዋ ብእውነት ኣይመእተኽዋን ብስሩ ኣውፅየ ብጨጉራ ከድብርያ እምበር ኣይመእተኽዋን ወላ 10 ገዝኡ ይኹን ወይላ ኣነ ወፅየ ክኸይድ ወይለ ብስሩ ኣይመእተኽዋን ሊሊ ግን ወይኔ ዓቕልኒ ገዛ ኣምፅኣ ኾፍ ካብኡ ከዓ ሓፍር ለይብልሲ ንዓ ኬክ ኣጉሪሱ ሒዛቶ ልመፀትሲ ተመሊሱ ከዓ ንሊሊ ብቱ ነጉረሶ ልማንካ ገይሩ ሊሊ ከጉርሳ ኣታ ብስሩታ ዓይነት ርእሲ እኒኦ ኣሌክስ ማን ብስሩ ግዛዕ ገይራትሉ እያ ዝብሉ ዘለዉ ዝኮሜንትሲ ግዛዕ ገይራትሉ እያ እና ላብ ሰላም ትትምለሱ እየ ክብለኩም ዝፈቱ ኣነ ካብዚ ዓይነት ትምህርቲ ኢና ንባሃር ወይ ብጣዕሚ በቃ ኣሰንባዲ ኮይኑ ናይ ህዝስ ብስሩ ይፍለ እዩ ናይ ንሙስ ብስሩ ይፍለ እዩ እና ብስሩላ ሰላም ፍጠሩ